برافو المغرب. شوف لي الامن غادي جنب الجنب مع المواطنين. واش بانت لك شي لابولا، بانت لك شي زرواطه، بانت لك شي عصا، بان لك القمع؟ ما عرفتش انا علاش من تنقولوا باننا حنايا بلد ديمقراطية وبلد الحريات، الجزائريين كتقلقوا وكتلغيو المتابعات. الحساب كانت فيه 10 K و600 ولات فيه 9 K. الحسابات الاخرين كتلغيو منهم المتابعة وكتلغيو الصداقة وكترسلوا لنا السبان في الميساجات. حنا المغرب راه بلد ديمقراطية وبلد الامن وبلد حقوق الانسان وبلد الحريات، والامن راه صديق ديال المواطنين والمواطنين اصدقاء ديال الامن، وبيناتنا واحد الاحترام اللي هو كبير متبادل. وراه صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله راه كنتمتعوا بجميع حقوق الانسان وبالحريات وبالديمقراطيه. ما تبقاش تابع وسائل التواصل ديالكم اللي كتكذب عليكم والاعلام ديالكم اللي تكذب عليكم. المغرب راه بلد الحرية وبلد الديمقراطية، والامن المغربي راه صديق ديال المواطن المغربي. انت صديق ديالي وخويا كجزائري.